مش لسه بتتكلموا على سد النهضة ولسه بتقولوا يا ترى المية هتبقى اخبارها ايه؟ لا، المية، مية مصر ده موضوع ما فيش فيه كلام. وانا بطمنكم لان، ومش تطمنكم كلام، ما حدش يقدر يمس مية مصر. احنا اتكلمنا مع اشقائنا في السودان وفي اثيوبيا من الاول خالص على 3 عناصر، منهم عنصر عدم المساس بالمية، وكنا بنقول ان احنا متفاهمين التنمية وده امر مهم، لكن قدام من التنمية دي في قدام منها مية تساوي بالنسبة لنا مش تنمية بقى، ده حياة او موت لشعب. ودي مية ربنا اللي خلقها، محدش تاني عملها، بقى لها آلاف السنين. فانا بس عايز اطمنكم، لكن احنا كمان اذا كنتوا انتوا بتتكلموا على ان ممكن المساس بالمية يبقى خطر، طب ما اللي زرع زراعة أرز ازيد من المطلوب ده تجاوز في حق مية مصر وصالح شعب مصر. يا ترى انت فاكر لما هتقول الكلمتين دول للمصريين هيبقوا سعداء؟ الناس النهارده بتفهم، الشعب المصري بقى واعي قوي وعارف كويس قوي ايه المضر والمفيد. فارجو ان احنا يعني، طبعا انا كنت اتمنى ان انا البي لك المطلب ده، لكن انا ما اقدرش البي لك مطلب انا لا امتلكه. الميه دي مش بتاعتي، دي بتاعتكم انتوا، والتجاوز ده مش في حقي انا، ده في حقكم انتوا، وبالتالي انا ما اقدرش امتلك ده. معايا رئيس البرلمان ومعايا رئيس الحكومه، هم يشوفوا يعملوا ايه. انا بقول لهم بجد، انا بتكلم بجد والله. معايا رئيس البرلمان وده عباره عن صوت الشعب في مصر، ومعايا رئيس الحكومه المسؤول عن هل الكلام ده يعني، يا جماعه يا اللي بتسمعوني، يا مصريين في كل بيت وفي كل غيط، من فضلكم اعرفوا كويس قوي ان القواعد اتعملت عشانكم انتوا مش عشاني انا. ارجع بقى تاني للسمك، كده خلصت، خلصت. يرجع بقى تاني